بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الفل على كل متابعين قناتي في كل مكان، اهلا وسهلا بكم. هقول معلومة مهمة جدا قبل ما نبدأ الفيديو. ازاي بنحجز عن طريق القناة؟ اول حاجة بيتم اختيار الشقة المناسبة من خلال الفيديوهات اللي بتنزل على القناة. تاني حاجة بيبقى فيه رقم موجود على الفيديوهات بيتم التواصل من خلاله، سواء الاتصال فون او عن طريق الواتس. بعد ما تكونوا حضراتكم اخترتوا الشقة وعرفتوا المكان وعرفتوا كل التفاصيل، احنا بنقول كل التفاصيل من خلال الفيديو، سواء المكان سواء السعر سواء المستوى. يلا بينا كده. احنا هنا موجودين في شاطئ 87 زي ما حضراتكم شايفين. احنا هنا قدام الفيلا ودي المسافة ما بينها وما بين البحر. احنا موجودين في شاطئ 87 رابع فيلا من على البحر. شاطئ 87 جنب شاطئ 89 وجنب سوق 89، يعني مكان مميز جدا من أرقى الشواطئ اللي موجودة في راس البر. وهنا كده دي الفيلا اللي موجودة معانا، موجود معانا فيها الأرضي والأول والتاني زي ما حضراتكم شايفين. دي الفيلا، واللي حابب يحجز أكتر من شقة للرحلات أو العائلات متوفر فيها كمان، والسعر كمان خاص لمتابعين قناتي وكمان عملاء مكتب العالمية. وهنا كده هوضح دي المسافة ما بينها وما بين الكنيسة، يعني جنب منها الكنيسة اللي موجودة في 89. وطبعا الفيلا على الشارع الرئيسي، يعني تنزلوا منها تركبوا الميكروباص اللي بيودوكوا اي مكان انتوا حابين تروحوه، سواء اللسان سواء السوق الكبير سواء النيل، كل ده متوفر موجود في المكان ده. وهنا كده تاني دي المسافة ما بينها وما بين البحر، رابع فيلا من على البحر. كملوا الفيديو للآخر عشان تعرفوا كل التفاصيل. رقم التليفون بيبقى للحجز فقط. انا هنا كده بوضح المكان اللي موجود فيه الفيلا. زي ما حضراتكم شايفين الفيلا على الشارع الرئيسي. يلا بينا كده. اللي لسه بيشوفني لأول مرة، اشتراك ولايك وكومنت حلو وشير. اول حاجة هنشوف الدور الارضي. عشاق الدور الارضي لايك للفيديو وتعليق حلو. دي شقة بحري مكونة من 2 غرفة، ودي كده البرندة بتاعتها على الشارع. بعد كده هندخل الشقة من الداخل. اول حاجة كده معانا دي الصالة، فيها ترابيزة وكراسي والتلاجة. بعد كده ده المطبخ، وده الحمام. ودي كده دي الغرف. دي الغرفة الأولى. طبعا كل غرفة فيها 2 سرير وفيها الدولاب والتسريحة والمروحة، بنوضح كل حاجة في الفيديو. ودي الغرفة التانية، نفس الكلام، 2 سرير والدولاب والمروحة والتسريحة. زي ما حضراتكم شايفين الشقة بحري. ده رقم التليفون للحجز من خلاله، والحجز بيكون قبل الميعاد ب3 ايام. 010 6 3 9 5 0 4 5 3. سعر الشقة دي للوقت اللي احنا فيه 300. تمام، ده عرض لمتابعين القناة. تاني سعر الشقة دي 300 للمدة اللي احنا فيها. بالنسبة لعروض العيد هتنزل معانا الفترة اللي جاية. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وانتظروني ان شاء الله هنقدم كتير فيديوهات كتير عشان عروض العيد. كان معاكم سالي محمد من مكتب العالمية. شكرا لكم حبايبي، مع السلامة.